وبليل. amazing experience. من عزور صار وقت نرجع على صيدا لأنه اليوم عنا نهار كتير حلو. رح نتعرف على كتير جمعيات كيف عم تشتغل، شو عم تعمل، كيف عم تدعم صيدا. رح أكيد نتروق، نتغدى، ناكل برجر غير شكل ومنقوشة غير شكل. كل هالتفاصيل بنهار بيسطل. ببلش من هون ومنقلع. اللي بقيت لك بونجور. نحن عشان البيئة بنسوق موتور على البطارية. عشان البيئة، بس البيئة، بس البيئة مش أكتر. كتير مهضومة، كتير منيحة مريحة، بس مش على طول. عم نبرم من الصبح على البطارية، على الموتور على البطارية، لحتى نشوف بدنا نركلج أمورنا اليوم. الواقع اللي صاير بنزين مازوت ما فيه، موتورات ما فيه، محلات سكرت فجأة اليوم ما بدهم يفتحوا لأنه ما عندهم مازوت ليدوروا. كنت متفق انا وياك اليوم عندنا جولة انجو، خليني ركلجها شوي انا وياك، بتعرف نحن على طول بوزيتيف بس قدر ما فينا، فبس حركلجها. يلا بنقعد نعمل ميتنج بنركلج. يا شو رايك بالموضوع؟ كريم. We have to make it happen. not تعصتر. It will happen. هيدي من عندي من الجنينة. عن جد هلا قطفتها. لا تروق محبة حلوم. يلا على الميتنج. يعني هيدي ما بدها كهرباء، هيدي كهرباء عظيمة، فريزر على القد. هو البروجرام لازم نعمل برمة كتير كبيرة عن كتير مطاعم ناطرتنا، انه نغير شوية معطيات، انه اليوم منا مسابل، ترومبيت قرروا يسكروا، مع كلهم مفولين بنزين، بس مش مشكل. بنلاقي حل مرة تانية. let the adventure begin. على الموتور كهرباء او لحديت ما السيارة تضوي وتيت تيت تيت صفى جنب الطريق. انا الدنيا بكفي، يعني شو بعمل، بقعد ابكي كل نهار بالزاوية. يعني قال لك في طيبة، حي فريزر على البي اس. ما حدا ينشغل باله، ميدوز براداته على اليو بي اس. ايه مدام، ايه مدام. اها ايه 100%. بقى هلا يمكن ياخذوا وقت يوصلوا عندك، لما بدي اخذهم مشي بنزين ما في. ومعلش ما تفكر انه الشاب هو ما بده يبعث لك فاتوره او شيء، بس انه بتعرف خلص الكمبيوتر، فعلى كرتونه البورو مثل ايام زمان. ايه ما في اشكال. خلص يلا شي ساعة زمان بس تمشي لعندك بوصلك ساندويشات. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. ايه مش مشكلة، ناخذ وقت ونرجع ايام زمان. هلا تنشوف لازم الخط يزبط مثل خط الدكنجة. هيدي بنتمرن عليها شوي. تنفكر صح بدها منقوشة. هلا كيف صار السيستم؟ بما بتوصلوا دغري بتصفوا السيارة وبتفوتوا، بتوصلوا بتصفوا السيارة بتنزلوا، بونجور استاذ عندك كهرباء؟ يس. بونجور استاذ عندك غاز؟ يس. اوكي لكن بدنا وحدة منقوشة. نحن وين؟ عند ابن البلد، منقوش تجريش غير شكل. معك محمد حجازي من صيدا. جريش ابن البلد، عجينة الجريش عبارة عن قمح، ينسون، حبة البركة، دقة الكعك، شي صحي، ما في ملح، سكر شوية لحتى بس تحمر العجينة. هيك بتبلش قصتنا. بتذكر كل ما اجى لهون جريش تركي اند تشيز طيبة كتير من العجينة الكتير سبيسيال بالبلد، كتير قليل من العالم اللي بتعملها. تنطبخ قبل بوقت. اكسلنت اكسبيرينس. ليش؟ لأنه العجينة ما عم تنطبخ دغري بالفرن، يعني منا معضمة، يعني ما بتعلق، محضرة قبل. كان يكون عم تعملوا سب مارين أو ساندويش باجيت. مكوناتها ولا أروع من هيك، أروماتيك فريش مثل ما لازم تكون. هلا فينا نقول هيلثي. اخذ منك ايجابيه. هلا سعدنا الصباح. يا هلا خطر كيفك؟ اشتقت لك. انا امبارح كنت عم بطلع فيك بالتلفزيون، قلت لي مرتك هيا حبيب قلبها. يا والله حبيب قلبي الشيخ. والله جاي اخذ منك ضحكه وايجابيه وامل. يا حبيبي كيفك؟ يسعد لها الصباح انت والشباب كلهم. شو بدنا نفطر بالاول؟ وحده جنبي وحده زعتر. يلا. وين مرتك مش معك؟ لا ركب على اولادي.
ركضت مع الاولاد ولا عم تنط على وحده غيرها وحده جديده بعرفك. هذا ايه يا صبي؟ رجعنا عند مين؟ رجعنا عند عزو. لك عزو قصة كبيرة. عزو الجردة اللي بيعمل منقوش غير شكل. بحمصها من برا تتقرش من جوا، بتضلها طرية كتير ومش معضمة. وقف تصوير هلا بزيادة خلصنا. والجبنة مع سمسم. الله اكبر. بحب عجينته. بتشبع، سميكة بلا ما تكون مزعج. شو بدنا نقول لهم للناس بهالاحوال؟ قال لك طولوا بالكم، لابد الا لطرق الحالي. وما حدا يهاجر من بلده، حرام، لمين بدنا نتركها؟ فهم؟ خلينا صامدين ببلدنا والحمد لله. هذا اهم شيء بنقول لكل العالم، لكل اللبنانيين الشرفاء اللي بحبوا بلدهم، خلينا بهالبلد صامدين والله بيفرجها. بس اما نتركها ونروح ونتركها للغريب، هذا هو بده اياها الغريب، وهو الغريب بده يهجرنا لياخذها هو. الحمد لله لبنان مليان ثمراته بشعبه، خلينا ببلدنا وعم ناكل خبز وزعتر ونحن الربحانين. لابد الا تنفرج. هيدي احلى كلمه للبنانيه بنحكيها. نكست وصلنا عند بلند. شو عنا هلا هون؟ عندنا عند بلاند مدام انجي او انت كريم. اوكي. بدنا تخبرنا خبريه مهضومه ومهمه كثير للكل، ضلنا واقفين نحط بعض. يلا بلند عيش كثير لانه الناس ما عندها ايسيات بالبيت، فجأة اجت تقعد هون بالاجواء كثير حلوه، كله عم يتعرف على بعضه. منيح اللي عم بيصير انه everybody's mingling، كلنا عم نتعرف على بعضنا، عم نقعد اكثر مع بعضنا، اميزنج. فرح نتعرف على مدام انجي ونشوف شو عم تعمل جمعيتها وكيف عم تدعم صيدا. جمعية أنت كريم كانت هي انطلاقة من وضع استثنائي اللي هي أنا خسرت ابني بال 2017 بحادثة على عمر 21، ثالث سنة هندسة. بعد سنة بدي أعمل شيء باسم كريم، يعني ده العالم عم تستفيد وده اسم كريم مذكور حوالي. يعني كانت هي فكرة مش جمعية صراحة، كانت فكرة إنه ساعد الناس ويكون صدقة. هي فكرة الصدقة إنه تقدر تساعد الناس، يكون شيء هدف كريم، يعني روح كريم شيء إنساني. فبلشنا بالعمل الخيري، بلشنا ننزل برادات بصيدا، كنت تستقبل أكل وكنا عم نساعد الكبار بالعمر، الأطفال هيك. فجأة كبرت صارت القصة جمعية. أول هدف كان عنا يكون عنا مركز يعتني بالأهالي اللي بيفيدوا أولادهم، ووسعنا الفكرة لتكون دعم نفسي، يعني منتل هيلث سنتر يكون عنا يختص هذه الكيس، وبلس انه زدناها لنكون دعم للشباب وقدرات الشباب، تنمية قدرات الشباب. الهدف الثالث خيري اجتماعي ثقافي. حتى بلشنا بحملة بورد أنت كريم اللي هو عبارة عن بورد موجود ب70 مؤسسة بصيدا. فكرة بورد أنت كريم إذا حابب تساعد أو تطعمي أو تعلم شخص محتاج، تزيد مبلغ على فاتورتك وهيك بتساعد غيرك من خيرك. بهيدا البورد ممكن تساعد بمبلغ صغير، بمبلغ بأي مبلغ بتحبه بأي وقت بتحبه، من برا من لبنان، من نحن حاليا موجودين بصيدا وقريبا ببيروت ان شاء الله. شو نشرب؟ حبيت كثير الجمعيه قبل ما نشرب، حبيت كثير الجمعيه لانه تقريبا الفكره كثير قريبه من كل وطعمه اللي بلشناها تقريبا من سنتين، وحبيت قديش واحد بيقدر يساعد، ومصداقيه لانه مثل ما قلت ما بنلاقي المصاري بين ايديهم من واحد لواحد، يعني من اللي معه للي عايز. ان شاء الله الكل يقدر يعمل هيك، ان شاء الله الكل يقدر يساعد، ان شاء الله كل واحد عنده فكره او عنده وقت او حابب يساعد يقدر يطلع بفكره جديده تفتح القلب. طيب هلا شو نشرب؟ بتعرف خلينا نشرب عزوق كريم. عزوق كريم، انا بعتقد رح نشرب كولد برو، عنده كولد برو روعه، يعني بينمجى من بيروت لهون كمان كولد برو، فرح نعملها على ذوقه لكريم لانه يوم ايه هون. يلا عزوق كريم. وين ضايع كريم؟ هون. يلا انا حاطلب له اليوم ان شاء الله يعني تعجبه ويطلع قهوه على القد. كولد برو اون ايس مع 1 بامب فانيلا شوجر فري. اليوم حنعمل له اياها 2 بامبس بيكوز اتس ساترداي. ليتس جو. ليتس جو. ليتس جو. Good morning sirs. اليوم عندنا cold brew. كولد برو. Yes, bottle. يس. 2 cups of ice. كل وحدة فيها 2 punch vanilla sugar free مثل ما حبيت هذيك المرة.
ريحتها رائعة من الأول. كولد برو يعني قهوة أبدا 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 ما دق فيها السخن، ما سخنت القهوة رجعنا سقعناها، منا ايست كوفي، اتس كولد برو. يعني القهوة مخمخت بقلب المي تشتا المي أخذت الأسنس تبع القهوة. ريحتها تاخد العقل. وأهم شيء إنه منا مرة يعني الزلمة عم بيعرف يسيبها مثل ما لازم. لك ولا حتى بدها فانيلا. جريت جوب. عاوز اوقف. فيري جود جوب. بنجر. برافو كريم. تنعاد. ميرسي. تشيرز. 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 صار لي 60 سنه بهالمصلحه بالجميع. هي فول وحمص وهيك. انا اساسا كنت بالمطابخ بالمطاعم بكل صراحه. ضيقه باخذت المصلحه والحمد لله رب العالمين ماشي الحال. العنوان عبره شارع العام، التليفون 70 941 824. القصة قصة نفس، القصة قصة وقت، قصة مكونات مضبوطين، وقصة خبرة صار لها أكثر من 60 سنة. مش معقول اللقمة كل وحدة أهم من الثانية. طعمة ما بتاكلوها محل ثاني. من الحمص ومن جرى الأشياء الباقية. والفولات ما بتحسوا بقشرتهم مطبوخين مظبوط. بطل عن جد بطل. مركز الرحمة لخدمة المجتمع أسس مطعم الخير لإطعام العائلات المحتاجة في مدينة صيدا والجوار على مدار العام بشكل يومي. نحن بلشت فكرة عندنا مطعم الخير بتوزيع الوجبات على المنازل. هذا ما قبل 2018. بإحدى جلسات الورك شوب تبعنا قلنا نحن لازم نطور فكرتنا، وهيدا عفوا العائله اللي مش قادره تروح على مطعم لازم يكون لها ملاذ تطلع من البيت وتجيب عائلتها ويكون لها مكان خاص تاكل فيه. طلعت الفكره انه نعمل مطعم متكامل بكل شيء. بتجي العائلات على المطعم، بتقعد هون بتاكل هي وعائلتها بشكل هذا مجانا 100%. بنطلب منها بس تدعي لنا من الناس اللي عم تتبرع لنا. شغله كثير مهمه يمكن ما ركزت عليها، بس هي هيك اعطيت كرامتها للعالم. أيوة يعني يجوا ياكلوا بكرامه. صحيح. نحن الان باليوم نطعمي 100 شخص، يعني بمعدل 20 ل 25 عائله يوميا. طبعا لانه ظروف كوفيد ما بنقدر مش الكاباسيتي مش عم نقدر نعطيها 100% بشكل يومي. من هون على المطبخ اجت الكهرباء على الساعه 12. تننزل نشوف شو بيحضروا قديش بيتعبوا. يلا بازيلا ورز بالشعريه ورز على لحمه وفتوش وفي معجنات وفي لبن وفواكه وفواكه كل هول اليوم. طيب بتعرف عليك؟ سميح الصندقلي. كم سنه صار لك المصلحه؟ صار لي 21 سنه. وطبخ شكلك طبعا. بطل. لا ضروري نعمل قعدة طبخ انا وياك لانه بتعرف تاكل. ها حبيته كثير. بلش من هون من 7:30. بجي اول شيء بعير الرز، غسله، بنقع الرز، بحط قطع اللحمه، بحطها على النار، بسلقها، بشيل زفرتها، بحط لها مواد عطريه، وكون بهالوقت الرز انتقع بلش انا احضر اغراض اليخنه، مثلا زي يخت بطاطا، مثلا بقلل بطاطا وكذا، وبعمل الصوص تاعت اليخنه، وبلش بقلب اللحمه اللحمه المفرومه عشان اعمل المنسف، وبطبخهم كلهم، بحط لهم بهاراتهم، بكون بهالوقت الصبايا عم بحضروا هن الفتوش والفواكه لفوق والمعجنات والخ، وبهالوقت تكون اللحمه خلصت بصير بننسلها عشان نحطهم على الصواني، ومع الكاجو نقلي الكاجو فريش كل يوم ونحطهم وكذا. بتطعم الناس مثل ما انت بتاكل. مثل ما انا باكل يعني اذا في كاجو اذا في ما في مزح. كل يوم تقريبا 18 كيلو.
رز، لحمه تقريبا 30 كيلو 30 كيلو مع 5 مفرومه، وكاجو كل يوم تقريبا شي 3 كيلو. يعني اذا بدي اعمل مثلا يخت بطاطا تقريبا بعمل 60 70 كيلو يخت بطاطا. انا بدي لك ميرسي من قبل كل العالم على هالقعده تحت الارض بلا اي سي، هلا اجت كهرباء وكل هالشوبات وكل هالتعب تطعموا الناس وياكلوا بكرامه. بس انا يعني بحس حالي بنجي لهون رغم الظروف اللي نحن عم نعيشها، بحس حالي انا الاكل بدي طلعه، لو ما في مي بدي طلعه للاكل باي طريقه، فيش كهرباء بطلعه، فيش مي بطلعه. بعمل طرق، بتبع طرق معينه بالاكل لحتى اطلع اكل لو ما في كهرباء. هلا قويك الله يخليك، تعزمنا على الغداء. على راسي وعيني. انا مش راضي ما اكل. على راسي وعيني. على راسي وعيني حبيبي، على راسي وعيني. اكل فيه نفس، اكل فيه حب، اكل فيه عطاء، اكل فيه البهارات اللازمه، كاجو اللي بيقرش، اللحمه مضبوطه، الزيت مطبوخين على القد. اكل بحط ضحكه على الوجه لكل حدا مش قادر يطعم عائلته هالاكل. زودت يب لو شو ما صار برينتينج وسيرفيس، عندنا ديجيتال ماركتينج، كل شيء بيتعلق بالطباعه، بهلا سوشيال ميديا. كثير مبسوطين فيك مسيو انطوني، احنا لنا الشرف كثير مبسوطين فيك، يعني اهلا وسهلا. كنت عم بقول قبل شوي انه مش معقول، يعني صور البرجرز او صور الطبع، الكواليتي تبع الطبع، ما عرفت حالي بالصوره هلا. احنا اكيد بنحاول دائما نكون نحن سباقين نيو تكنولوجي بالطباعه كثير بروفيشنال. احنا مكانات حاليا نحن كثير متميز فيها اللي هي طباعه اليو في بالهاي كواليتي، عم نحاول دائما نقدم نحن نكون سباقين ونكون نعطي كواليتي تسعد الكل يعني. ضمنا كل صيدا امبارح اليوم، امبارح سي فود داي، اليوم قد ما قدرنا نبرم الجمعيات والافران اللي اليوم قادره تفتح. وصلنا على ميدوس مكفى وبعدنا مكفيين وبعدنا مستمرين، كتر خير الله. اليوم حاعمل لك شيء جديد، حضرلك شيء جديد، شيء مهضوم كثير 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 وكثير بدك تعطيني رايك فيه. انا بدي اقول انه ميدوس عمل رينوفيشن، برا صارت القعده كثير حلوه، الحيطان كبر، هون كان في بار راح، صار في طاولات حلوين، بويكر اسم الله عليكم بدي شهادات اكثر من ما بويكر عنده يوزع، لوجويات مرتبين، براد بيبسي، صار المحل كثير حلو، كثير مبسوط. طيب رح اقعد انطرك هيك ندوق البرجر الجديد اللي رح نعمله لانشينج اليوم. رح نسميه دي بي دبل بيف برجر، عندنا لحمة برجر وكمان لحمة فوق. دبل ذا اكسبيرينس، من تحت من فوق، جبنة دايبة، خبزة طرية، سوبر جوسي، فول اوف فليفرز. حر ردت اللي خاطر حسنتم بيروحوا طب كل نهار، بينسوا ما في كهرباء كل نهار. بيعرفوا لقمة تمهم، بيعرفوا طعم التمهم، بيعرفوا وين يشقوا. روعة، لازم يشتغل معنا ستريت فورورد. خلصت. ميدوس فتش على يلا
هذا برجر جديد هنسميه بي برجر، دبل بي.